ضغط واحدة وشيل ايدك. ضغط واحدة وارفع ايدك. اخر شيء دقيقة. ارفع ايدك. ضغط واحدة وارفع ايدك. هاي. 2. هاي واحدة تمام. هسه هاي قدام 27 مو؟ ارمي شيء ما زلت. قدام 27 هسه قدام 6 و4. قدام 6 و4؟ اي شيء. هذا بالتعرضات صحيح؟ هاي بالتعرضات صحيح؟ ايش شيء؟ بالتعرضات. بالتعرضات وين ما تريدها وين ما تريدها. وتوجهها على الكمائن كلها صحيح؟ صحيح؟ صحيح سيدي باي كمين وين ما تريد اي كمين افرق لك اياه. سحب وقدم واسحب وشو يمين. وقعن. موقف الرماية. موقف الرماية معالجة معالجة. السقوط وين صار؟ أمام 6 و4 أمام 6 و4. أمام 6 و4 يعني بالمضافات مالتهم. بالمضافات مالتهم؟ بالمكان مركزيتهم. بالمضافات ها؟ إن شاء الله. بس هاي راد تديموها. مديومة شوي. وهاي حراسات عليها ما تعوفوها.